انزلي. شو بكي متيبسة؟ فيني روح؟ شو أمرتي؟ وين بدك تروحي؟ اتركني روح بحالي. من شو خايفة أنت؟ ليك ترجاك اتركني روح وقول إنه هربت. هلا بلا هبل وحكي فاضي، ولا تنزعي لي مسايا من على بكره الصبح. ولك أنا عم بحكي هذا الحكي من شانك مو بس مشاني. لك خلصيني قوم انزلي. شرفي. فوتي يلا خلصيني. اعتبري البيت بيتك، خذي راحتك. عبود. ها اهلا اهلا بابن الصرماية، اهلا. نعم لك شو هاد؟ مين انت؟ وشو جابك لهون؟ بدك تهدي البال شوي، وحدة وحدة. هلا هي شو اللي عم بصير؟ مفروض انا اللي اسأل هالسؤال مش انت. انا مين؟ فانا بكون خطيبة لهي البنت. اما شو اللي جابني لهون وهي السؤال الاهم، فبصراحة بديش اخذ كثير من وقتك. جاي لهون لازرع هي السكين بجسمك. يا حيوان يا خنزير. ولك انت بتعرف شو عملنا؟ ولك نحن قتلنا بني ادم، قتلنا بني ادم. ما بعرف انه قتلنا بني ادم. عد منيح يا مروه، شو بكي؟ ما بدي اقعد منيح، ما بدي اقعد منيح. كيف حدا شافنا شو رح يصير فينا شو؟ انا بعرف كثير منيح شو بصير، بس يمكن انت اللي لسه بتعرفيش. هدي بالك، هدي بالك. نوشكا؟ هاي مش سيارة عبود؟ بلا، بس مين هذا اللي عم يسوق السيارة؟ لحظة لحظة، بسرعة بسرعة، امشي بسرعة، هلا بيلحقونا بسرعة. عجل الحقوا. عجل لك شوي، عجل. وين راح؟ ما بعرفش، بس في ريحة مصيبة وشكلها بدها توقع براسنا. عجل دق للمعلم شوف شو بيقول لك. عبود.